عندك القوال، عندك الحضرة، عندك تحشمو. صباح النور. قال لك سكتي غادي تمشي للحبس، ما تقوليش راسك جوهر العباد الخانز غادي تدردب ولا غنبلوكيك الحمار. قال لك علاش كتشوهي راسك؟ لا ما كنشوهش راسي، انا بنت عادية، انسانه عادية، هادشي اللي عطا الله هكا عشت حياتي، هادشي اللي طرالي هكا تلاقيت بهاد الناس كنعمل لكم اللي كاين. علاش غنشوه راسي؟ مالي اختي بغيت نقول قاتله ولا دافنه ولا علاش نشوه راسي؟ دايرة جرائم؟ ما دايرهش الحمد لله. الناس ظلموني، الناس ظلموني، كنقول لكم ما الحقيقة، هادشي اللي كاين. قال لي ديري محتوى مزيان. سمعوا نقول لكم واحد الحاجة، انا راه حتى شي حد ما غادي يحبسني في هادشي اللي كنقول، لانني انا كتعرفوني ما عنديش مع السفر، ما كنبغيش نضرب مسافات طويلة. انا سافرت وضربت اميال ومسافات كبيرة باش نهضر بخاطري، باش نقول داكشي اللي في قلبي. ما كنعرف نعاود قصص، ما كنعرف نعاود حجايات، فغتشوفوا اما كنشطح واما في كوزينه كندير شي روينه. دابا ما مسالياش شحال رجلي مريضه وكنقاد في شي اوراق، ما مسالياش الايد، واما غادي نعاود لكم داكشي اللي وقع ليا في المغرب، وما غنكذب على حد وما غنتبلى على حد وما غنظلم حد. فاللي غيجي يحبسني بلا ما تدخلوا عندي اخوتي please، ما فيا ما يبلوكي، خليونا زوينين، سيروا بحالكم. تقولي بدي المحتوى، ما بقيتش تقولي ما بقيتش تعاودي، لا غنقولوا غادي نعاود، لانني انا جاية هنا، انا ما جايش باش ندير الفلوس، ما باغا فلوس، ما باغا حتى شي حاجة، باغا راحة بالي ونعاود اللي بغيت واللي شقات واللي تفكرت هدازت عليا غنعاودها لكم. اتفقنا؟ طبعا بدون كذوب، ما تقولوش لي كندير البز ولا شي حاجة، والله هادشي اللي عاودت لكم كامل، لا في الشورت ولا في ال live ولا هنا ولا لهيه، ما زدت ما نقصت. حتى داك الملولي اللي ما كيقيمش انا ما كذبتش عليكم، كنعرفكم كتثقوا بيا وكنعرفكم كتعرفوني ما كذاباش. امين يا ربي. فاللي غيقول كلمة زوينة مرحبا، انا ما تجاملونيش، انا ما كنبغيش اللي يجاملني، قولوا لي كلمة حق. اللي غيجي يبقى يقول لي لا ما تقوليش، لا غيشدوك، لا غيشكيو بك، سير تقود انت وياهم. حاشاكم المغاربة الشرفاء. اتفقنا؟ هاد الكومونتيرات ما نعاودش نشوفهم، عطيوني اتساع. قال لك كتشوه صورة المسلمين، راه صورتكم مشوهة، راه المغرب مشوه، راه المغرب معروف بالضبط، راه الناس اللي كيجيو سياحة تما راه ما كيجيوش باش يشوفوا المناطق ويشوفوا المناظر الخلابه، راه كيجيو بحال كيقولوا الدراري الصغار والبنات الصغار عباد الله. راه من ما فهمتش واش كتبغيو تحطوا التهم على الناس، قال لك شوهتي المغرب، باش نشوه فيها الله يهديكم. وغادي خليوني ساكته، خليوني ساكته. المغرب مشوه، المغرب معروف بالقحوب. انا جيت لهاد البلاد ناس خدامه وداخله سوق راسها، ما كاينش داكشي ديال التقحبين ولا تمشي لشي ادارة تدويره ولا تبقى هي مجمعة بنت القحبه. هذوك اللي عندنا سميتها في الادارات مجامع بنت القحبه، هادو لا، كتمشي عند ديالك كتلقاي الناس خدامه، الناس خداماك، الناس جاية تخدم. هاد القحوب وهادشي عندكم هي تما خوتي. انا راه ابسط حاجة شفتها مقاطعه، ديك المقاطعة ديك راه دار عندكم تما القحاب تما اللي تما كاكاكا ودير فيك ها اسروا يا بنات القحاب، هاد بنات القحاب ديال المقاطعة الله ينعل دين امكم، غنعايركم كاين الناس الله ينعل القحبه امكم. هنايا كتدخلي كتلقاي موظفين في خدمتك، موظف تيدعم سيدي قول كيخدمك، منين تيعيا تينوض تيجي تيرومبلاسيه اخر في خدمتك. الكلاب يا العطاين يا مساحين الكابا، كتمشي كتلقى القحاب تما دوك الموظفات اللي مقاطعه كاكاكا سادين عليهم واحد المكتب وما مسالياش هي وقت الخدمة يا بنت القحبه. سيروا خدموا الناس المواطنين الله ينعل دين امكم، كتخدموا يا صحاب الفلوس والعطاين بحالكم. انا ما غاديش نخرج من هذا الشيء، غادي نعاود كلشي داكشي اللي طرا ليا، يكونوا هانيين. انا ما عندي ما ندير، هذا الشيء اللي غنعاود. قال لك مشيتي لبلاد العور، تيضحكوا لي تيقولوا هاد الكوبولطين، ما كاينش اخويا العور لا والو، هنايا ناس محترمه ولابسين محترم، خدامين على راسهم، داخلين سوق راسهم وما كيدخلوش فيك. زائد كوني تتشطحي، كوني لابسه عريان، كوني واش ما كوني، ما كيديوش فيك، ما كيتسوقوش لك، ما كيتسوقهمش. حره شربي الشراب، حره. انا كنشرب الشراب في الشارع، البوليس في خدمة الشعب، الشرطة ديالهم في خدمة الشعب. والله الا كنهضر معكم بصح، ديك البوس خصني نعاود لكم حتى هي. انا كنشرب والامن غادي حاضيني، ماشي غيديني حين نشرب الشراب، هما كيبيعوه لك وكيديوك حين انت حين تشموا فيك الريحة، ها حين تشموا فيك الريحة في الشراب كيديوك دوزي يومين ديال الجيور وكتخلصي كفالة وكتخرجي. علاش؟ حين انت ضربتي الطاسه. كنمشي لل supermarché كنلقى الناس كيتقداو شريبه، كل واحد شنو كيتقدى عليه، عيالات رجال. انا ما فهمت، هذا هو العور عندكم. عندهم شريبه هنا بحال القهوة عادي، كان كيشرب كينشط الدميغ ديالو عادي. كنديروا شي حاجة خايبة، ما كنقودوا بناس، ما كنصبوا على ناس، كنديروش بزاف الحوايج كديروهم تما وانتم دايرين الدرة بحال وحده مجوجه ودايره دره وحق الله، وكتعري كتهج لابسها وكتعطيها. بغيت نستر هادي، ما عنديش فيها، يعني ما عندي علاش نهضر فيها، تفكرتها وحق الله. الا دايرة دره موظفة بواحد البلاصة ما غاديش نشوها، دايرة دره ومجوجه والله الا كتهج لابسه وكيطحن هذاك المدير ديال تما. شكون اللي قالها لي؟ قالها لي هو، لانه كان صديقي، كنت كنقصر معاه مرة مرة، والله الا قالها لي. هو ما ستركش انت، يلاه عاد كدير الله. قال لك صحراء مغربية، انا ما سوقيش انا ياخذوا صحراء ولا ما خذوا، انا ما كيهمنيش انا هادشي. بغى يحرض عليا الشعب المغربي بحال اللي داروا ليا شحال هادي، دخلت عليا وما تحرضوا مسكين، سير بحالك سير. انا المغاربة الشرفاء، المغاربة الحرار، هذوك هما صحابي وهذوك هما حبابي. بزاف عليك انا كنعايرهم الحمار الخنز، نعاير امكم نتوما اللي ولاد الحرام ونشوهكم باش حتى اللي ما كيعرفكمش غيعرف امكم. قال لك كنسب المغاربة بزاف على امك، قال لك كنسبوا المغاربة التراب ديال رجليا، ولكن الشرفاء الحرار. عود قال لك غادي نديروا بك شكايات. حسب نعطيك واحد الكازي قدام المغاربة خوتي وحبابي المغاربة الشرفاء، سير تقود انت وديك الشكاية يا ولد القحبه. انا كاينه بزاف الشكاية، حيت عارفين القحبه امكم، المحامي كيترشى، بعض المحامون ماشي كلشي، والبوليس كيترشاو تا هما كما داروا لي. الله يعز طبون امك صحاب القحبه امك، انا في الزريب، انا في بلاد الحق والقانون لامك. دير بك شكاية سير تقود يا ولد القحبه. لا لقيتيني انا غنوسع لك قري ونقول لك هكا خشي الزمن بوك مسخ، سير يا ولد القحبه سير. قال لك كوني راجل كوني، الله ينعل طبون امكم. تيخرجوني على طوعي، ديروا لي لايك بلا عياقه. الله يلعن الزلوك والله. ديروا بك شكاية، عارفين ولاد القحاب، عارفين البوليس يترشاو والمحامون والقضاة، البعض منهم، انا ما كنقولش كلشي، كاينين قضاة شرفاء، كاينين بوليس شرفاء، كاينين محامون شرفاء. البعض ولاد القحاب بحال داك الزمن ديال الصوفي وهذاك القواد ديال سعد وداك المتقاعد، داك المجل ولد القحبه اللي خص اللي يكويهم، هذوك بجوج اللي كيجلسوا ينبحوا باب المحاكم، هذوك ولاد القحاب، هذوك تعطيهم الفلوس هذوك ينوضوا يديروا بك شكايات ولاد القحاب وكيديه، هذوك ولاد القحاب هذوك كيمشيوش عندهم المغاربة الشرفاء. هذوك الناس عارفين المحامون الشرفاء، عارفينهم مساكن. محامون الشرفاء ما كيحققوش على الوليه، والله ما يشد الرشوة. تحاول يا ولد القحبه، راه كنعرفهم اصدقائنا محامون، وعندي اصدقائي في الامن. ما عرفت انا كيفاش جاتكم هذه، علاش انا ما يكونوش عندي اصدقائي في الامن؟ شنو فيها هذه؟ كان عندي واحد السيد صديقي وشكيت عليه وقلت ليه شنو دار لي داك ولد القحبه. عادي كاينين اصدقائي مساكن شرفاء في الامن، مساكن خدامين ما عندهم ما يديروا، ولكن كنحس بهم ماشي ظالمين هذوك الناس. سير تقاود يا ولد القحبه، انت وداك الصوفي القواد، وانت ودوك القوادات ديال اللي كتطلع، اي بنت القحبه كتطلع كتقول لك حقوق المراة حقوق الانسان، بنت القحبه هذيك. حيت عندنا في المغرب ما كاينش حقوق المراة وما كاينش حقوق الرجل وما كاينش حتى حقوق الطفل. القحبه تما هذيك الخيرية اللي كاينه في فاس ومع مكناس، الدراري تما كاين شي جمعية حقوقيه ناضت، كلكم ديك الجمعيات كلكم اللي كتقول لك حقوق الانسان، خصوصا ديك القرعة كلكم الله ينعل طبون امكم. معاك العبيد ما تدخلوش عندي، سير تحاول ولاد القحاب العبيد. قال لك تيجمعوا فلوس الجمعيات والمنظمه الدولية ميريكان، اللي ميريكان ما فيهاش الحقوق. واخ انا غنوريك واش ما فيهاش. خيبوعه انا اعطانا التساع. والله ما كاينش اللي كيضحكني قد دوك التعاليق ديال العبيد اللي كاينين في المغرب ساكن زعما راه كيدافعوا ما علينا، ما عنديش مشكل، هضروا كيما بغيتو، لاننا عارفاكم نتوما عبيد. والله الا كندعي معكم وقتاش تحرروا وما تبقاوش عبيد وتوليو كانسان. والله صح. سمعتي انا اي بلاد ما نلقاش فيها حقوقي ونلقى فيها القواده يا ولاد القحاب بحالكم، والله ما غنجلس فيها. قحبه تمك ياك نسحب لكم داك الصوفي شي محامي ولا داك الشتو محامي، قواوي ذو عطاين خدام عند سيادهم كيعطيهم الفلوس تيقولوا نوض لهاديك نوض لهذاك. هادشي اللي كاين، كيتقدموا مساكن بعض القضاة، وكاين ولاد القحاب بعض القضاة تيشدوا الرشوة. باش تيزلق لك، تيقول لي دير عليها غير تهمه كيديه وصيفط علينا. كاين هادشي عندنا، كاينين ولاد القحاب العبيد ما كيسمعوش. كنقول لهم سيروا بحالكم، ما عجبكمش محتوايا دردبوا، ما تدخلوش عندي، وفروا عليا وفروا عليكم. انا ما تنفهمكمش. انا اللي ما غيفهمنيش بونديرا، انا اللي ما غاديش يفهمني غتبقاو تدخلوا باش نتعاطاو، ما كاينلاش، ما تدخلوش ونوفروا على نفوسنا. ما كنفهمكمش انا، ما عجبكمش المحتوى سيروا المحتويات اللي كتعجبكم، انا ما تنفهمكمش. اختي المغرب كاينه فيه الحقره. انا شوف غنقول لكم من هنايا، انا راه ما كنشكر حد، ما كنمسح الكابا لحد. المغرب فيه الحقره، كيحقروا الناس المغاربة الشرفاء اللي ما كيدير والو، مسكين خدام على وليداتو. تمشي لاي ادارة اي بلاصة كتحقر وحقك ما كيتخادش ليك. الا مشيتي دلاريسي ولا كنتي مدابز مع واحد كيرشي البوليس قودتيها، انت اللي غادي يدوروا ليك. ها هادي كاينه واش تابعيني وطرات ليا حتى انا، باقي نعاودها لكم. تفاهمنا الناس؟ راه كون درتو فيا شي حاجة زوينة غنخرج نقول هاد الناس داروا فيا شي حاجة زوينة. راه هادشي اللي كاين حنا قلناه، كاين هادشي الناس ولا ما كاينش؟ كذبوني. دابا نتايا درويش في حالك، كتجيب هاد الظروف كدابز مع جارك ولا هذا، كتمشيو للكوميساريه، ياك؟ الكوميساريه ولا القحاب من دابا غنقولها لكم، تتفكروني غنعاود لكم هاد الكوميساريه شنو طرا ليا انايا مع داك اللي بغى يحويني تما. واخا ماشي بغى يحويني، ثلاثة هما بغاو يحويوني في قلب الكوميساريه. منين شافوني قال لي، كيقولوا مالكي نافخه علينا، مالكي نافخه، بغينا نحلها لهم تما ونعطيهم خبز عاد نولي زوينة. واخا ما علينا، مشى دابزوي، مشاو ديكلاراو بجوج، داروا ليه هو، والله الا داروا ليه، بقاو كيديروا فيه هو، حيت الاخر عطى الفلوس وزاد بحالو. كاين هادشي، كاين هادشي، وقدموني قولوا لي لا ما كاينش. سير اخويا المغربي دابز مع جارك وسير انت وياه، الا كان جارك شوية عنده الفلوس ومعروف او لا غير عطاهم واحد 200 و 300 درهم غيطحنوك انت، يقول لك ويلي انت واش انت درتي، واش انت درتي، يلا جيت دابا واخا تكون مظلوم، واخا تكون مظلوم. هادشي كله شفتو انا بعينيا وطرا لي حتى انا. دابا انا غادي ال commissariat باش نديكلاري، انا غادي ال commissariat باش نديكلاري، ماشي داخله لدار قوة دابا باش غادي نتحوى تما. انا بغيت نفهمها لدوك الناس اللي خدامين في ال commissariat. انا دخلت ال commissariat باش نديكلاري، مدابزه محقوره، الشرطة في خدمة الشعب، ما اناش غادا لدار القواده باش نتكوى معاك انت بوليسي مع هذا بوليسي مع هذا بوليسي. اي حنت رمتي عجباتكم، ياك مشيت لابسه جلابه، ها وني بقيتو كديروا فيا شفتوني انايا جاية باش نديكلاري، انا ما جاياش باش نتقحبن عليكم. ها عقلتوا عليها هادي؟ واش انا عندي كنكانه باش نعطيكم صوتي؟ انا جاية تاخذوا لي حقي، راجل ظلمني، انا امراة في عوض باش ياخذوا لك حقك بقاو تيتقحبنوا عليك وبقيت تما وعيني كيتسناوني نقول لهم هاكو الزكي حويوني باش عاد. والله الا كنهضر معكم بصح، بحال انا راه بقيت نجمع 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 تنهضر معكم، ما تنكذبش انا على الناس، باش نكذب. ثلاثة هما ديال البوليس. تيقولوا مالك منفخه، كيفاش منفخه؟ كيفاش منفخه؟ جاية تنديكلاري شكيت عليكم نتوما شرطه في خدمة الشعب، انا وليا دابز مع جاري راجل ولد القحبه دابا بغا يحويني ودابز معايا، ما بغيتوش دابز معايا، جيت تنشكي. صحابي شنو داخله دار القواده، وما كون نجي نعرض عليكم ترمسي ونجيب معايا الشرطة ونجلس نقصروا جميعا ديك الكوميساريه ديال السعادة. ما صحابليش، انا صحابلي غنجي الشرطة في خدمة الشعب ندابزه مع داك الموسخ ديال جاري مجوج وبغى يكويني، ملي ما بغيتش يدابز معايا. ملي جاية باش نشكي باش الشرطة تشوف من حالي وتقول لي نعم والله حرام ظلمك، وتجي تشوف وتمشي عنده تستدعيه وشحال من حاجة. لا، بقاو جالسين كيتقحبوا عليا تما وكيشوفوا ليا في الطرف ديالي. ومالكي نافخه؟ كيفاش ماني نافخه؟ ويلي كنقولوا شهادو بصح. انا راه ماشي دايرة فيها شريفه عفيفة، لا انا قحبه دين امي خطيرة، ولكن انا راه جاية للشرطة صاحبي، انا جاية نديكلاري بواحد الزامل وديكلاريت ما درتو والو. كتعاينوني نقول لكم هاكم صوتي طحنوا مع راسكم، هادشي اللي كنتو كتعاينوا باش عاد تحركوا معايا. تيستفزوك، ما عندهم يستفزوني والله الا هادشي عجيب وغريب. الله من بعد ملي كان هذاك كنقول ليه ويلي مالك منفخه، ماشي ما بغاونيش نجي نشكي، بغاوني نتقحبن عليهم وهكا النمرة، فهمتوني. من بعد هذا يشرح لي واحد البوليسي تما، واحد البوليسي اللي هو الثالث فيهم اللي في كيسيب، اللي هو الثالث هذاك صدق ظريف، انا ما عندي ما نقول فيه. قال لي عليه راجل هو وصافي. من بعد شنو غيدير؟ من بعد هذاك البوليسي صيفط لي واحد القواده داز عليها ايام وسنين هو قرن فيا السعادة، صيفط واحد القواده تعرفات عليا هي بالحرم، دخلتني ديك الدخلة، قالت لي عند واحد السيد وغادي شنو قلت لها ماشي مشكل، واحد القويويره السعادة. مشيت تلقاه هو حاط الشراب، تنقول فين شفت هذا، فين شتي يا فرح، فين شتيه؟ هو ما قالش لي راه انا هو البوليسي اللي في ال commissariat تما. هو قال، قلت له فاش خدام؟ قال لي خدام في واحد l'hôtel. قلت له ما حشمتيش؟ قال لي اختي ما بغيت. قلت لها اش انت ديك القواده، علاش ما قلتيش لي راه فلان؟ وقالت لي هو قال لي ما تقوليش اختي بيناتكم. وقلت له علاش؟ قال لي ربما ما تبغيش. وقلت له شنو ما تبغيش؟ هذا عادي يقولها لي وجي كاع انت وقف عليا وجيني نيشان ومرحبا على راسي بعيني. على اين قلت له علاش داروا لي هذوك ديك الحالة شنو زعما؟ هو قال لي راكي عارفه هما بغاو يطحنوا الطرف. قلت له حشومه يتعاملوا معايا هكاك. على اين هذا البوليسي هذا اللي عاونت عليه الله يعمرها دار غزال، قصرت انا وياه ماشي مرة ماشي جوج، كيعيط ليا تيعطيني ديالي بخير tranquille. غير هو بعض المرات تيبغي ينقص. هذا ما كاين. هي حشومه تبقاو ديروا العيالات بحال هكا. كاينه اللي مزوجه كاع تمشي déclarer ويكونوا فيها، يكون عندها شي ضرب يكونوا فيها. حشومه تبقاو ديروا هكا. خليو الخدمة، خلي الخدمة بوحدها وداكشي في اتساع. على اي المهم انا غادي نقطع. قال لي عيطتيني، قال لي قصرتي معاها شريفه. وعلاش لا؟ الله يعمرها دار ظريف هذاك البوليسي مال سميتو رضوان انا ما اذكر. الله يعمر هذا ما عمره ما دار شي حاجة خايبة ما هذا. وهو اللي قال لي، قلت له علاش داروا لي هذاك؟ انا شنو جاية نشكي ولا جاية نقحب تما؟ قال لي تما بغاو يطحنوا وبغاو النمرة. هو قبل يلا تلاحوا ما سخيتش بكم، عندي ما نقضي. ديروا لي like، تفاعلوا معايا.